يحقق محتوى يوغزكاست يوميا وقت مشاهدة يساوي 75 عاما تقريبا. اسمي مارك تيربن، أنا رئيس إدارة يوغزكاست، وهي مجموعة من قنوات يوتيوب القائمة على ألعاب الفيديو. تضم يوغزكاست حاليا 23 قناة تقريبا، تعرض بثا مباشرا لألعاب ومشاهد مضحكة، حيث يشغل أصدقاء ألعابا للاعبين متعددين نأمل فيها الترفيه عن جمهورنا من خلال سوء أداء اللاعبين. بطلا القناة الرئيسية هما سايمون ولويس، وهي تعرض مقاطع يومية عن ماينكرافت إلى جانب أي لعبة نحب عرضها في الوقت نفسه. فيظهر سايمون وهو ظريف جدا، ولويس الذي يحاول التقليل من شأن سايمون في مقاطع فيديو من 20 دقيقة تعرض كل يوم. أتنقل الآن على حيوان طائر، ما أجمله. لدينا أيضا مجموعة أكبر من القنوات بأحجام وأنماط مختلفة، تعرض كل قناة نوعا محددا من الألعاب. لدينا مقاطع كثيرة حول ماينكرافت، ولكن هناك ألعاب شهيرة أخرى نتحمس دائما لاستكشافها، فتحفزنا على اللعب معا عبر القنوات المختلفة لتشجيع مواهب أخرى ضمن شبكتنا. نجرب دائما محتويات جديدة، لأن يوتيوب دائم التطور، إذ ينضم إليه يوميا مبدعون جدد يبتكرون وسائل جديدة لإنشاء المحتوى. في البداية كنا نعمل من منازلنا، فنحضر المحتوى في المساء بعد العودة من العمل. أما الآن بعد أن أصبح هذا العمل وظيفتنا، يمكننا التركيز أكثر على الجودة وتنسيق المحتوى. لدينا الآن أيضا فريق من المحررين والمدراء، فيمكننا إنجاز أعمال أكبر. عرضنا بثا مباشرا لمشاهد حيث يقود أشخاص الدبابات ويطلقون النار بأسلحة وهمية. باسم الملكة، أو ربما الملك، لست متأكدا. نحب المزج بين الألعاب والواقع ونشر المتعة الثقافية التي نحبها. نحاول أيضا أن نبقى مخلصين لعملنا الأصلي الذي اجتذب جمهورنا، فنحاول تقديم المحتوى نفسه والاستمرار في نشر مقاطع ماينكرافت والمحتوى الذي نستمتع به، ونأمل تطويره مع الوقت. ما يميز قنوات يوغزكاست هو طبيعتها التعاونية، فنحاول عرض ألعاب مع أفراد من يوغزكاست ومع هواة ألعاب آخرين خارج يوغزكاست. من الأصعب تنظيم التعاون بين مجموعة أشخاص والتأكد من ضبط إعداداتهم بشكل صحيح، ومن أن تسجيل الصوت منفصل عن اللعبة. بما أن فريقنا بات أكبر، نستطيع الآن تحقيق تلك الأهداف الأوسع نطاقا. يصعب عرض بعض الألعاب على يوتيوب، ونأمل أن نستخدم مواردنا لعرضها. تعتمد يوغزكاست على عبارات ملفتة ورموز لا نعتمد ابتكارها، فلا نجلس ونفكر في ابتكار عبارة ملفتة معينة. حدث موقف غريب في أحد مقاطعنا الأولى. لعب سايمون دور قزم وبدأ يمزح وينشد أغنية قديمة للأقزام. أنا قزم وأحفر حفرة، أحفر حفرة، أحفر حفرة. ولسبب ما أعجب بها الجمهور وأحبها. بعدها أعد أحد المعجبين أغنية عنها حصدت 12 مليون مشاهدة لتصبح واقعية أكثر، فعدنا إلى ذلك المقطع وعدلناه وأنشأنا أغنية لنا وبعنا سلعا تحمل كلماتها. نتج كل هذا عن أغنية ارتجالية بسيطة. يدرك جمهور يوتيوب تماما ما تتم كتابته مسبقا، وأعتقد أن المواقف الطريفة غير المقصودة هي التي تنتج تلك العبارات المرحة الشائعة. يختار بعضنا إنشاء المحتوى قبل فترة قصيرة من نشره، ليتمكنوا من قراءة التعليقات قبل تصوير الحلقة التالية، نظرا إلى عدم كفاءة زملائنا في ألعاب العالم المفتوح. تكون كل خطواتهم خاطئة، ومن أروع سمات يوتيوب التعليقات الفورية من الجمهور الذي يعلمنا فورا بما يجب فعله.
يكون وقت التنفيذ أحيانا ضيقا، فيمكننا الاستفادة من هذا التواصل مع جمهورنا. عندما ننشر فيديو جديدا، ندرج أولا صورة مصغرة جذابة وملفتة، إذ يجب أن تلفت النظر حتى لو كانت صغيرة. أعتقد أن الكثيرين ممن يملكون شاشات كبيرة ينشئون صورة مصغرة بدقة عالية ويركزون على التفاصيل الصغيرة، في حين أن نصف الجمهور سيشاهد المقطع على هاتف آيفون أو هاتف جوال وسيرون الصورة في إطار صغير جدا. لذا يجب التفكير في كيفية إيصال رسالة الفيديو وتحفيز المشاهدين أيضا لينقروا عليه. ويجب اختيار عناوين للحلقات والتأكد من وضوح المعنى، وأيضا تحفيز المشاهدين للنقر على الفيديو. على الشبكات الاجتماعية تويتر وفيسبوك وجوجل بلس، نحرص على التنويه عن الفيديو عند نشره لإعلام المشتركين وكل من يتابعنا عبر تلك القنوات. ننشر على شبكتنا يوميا مقاطع فيديو من ساعات، وتقدم قنواتنا الكبرى مقطعين في اليوم. تبلغ مدة كل مقطع عادة بين 15 و20 دقيقة، ولدينا 24 قناة تقريبا، أي ننشر 12 إلى 15 ساعة يوميا. لذلك يجذب المحتوى الجديد على الأرجح ثلث أو نصف المشاهدات الإجمالية. ما زال الكثيرون يشاهدون محتويات نشرناها من قبل على تلك القنوات. لا شك في أن التصوير الإضافي والعمل الزائد غير مربح، فعندما يخف حماسنا ونشعر بالتعب سيحتاج المحتوى إلى مزيد من التعديل، إذ لا يكون شيقا. لذا تجد أن تسجيل ساعات أطول يتطلب وقتا أطول لمحاولة جعل المحتوى قيما، ويبقى لديك وقت قليل في النهاية لإنجاز العمل المهم، وهو بعد نشر الفيديو، إذ يجب التأكد من صحة العلامات وملائمة الصورة المصغرة والعنوان والترويج له عبر الشبكات الاجتماعية والإعجاب به من قنوات أخرى وحث الآخرين على التفاعل معه. ثمة وسائل كثيرة مختلفة لحث الجمهور على التفاعل. على قناتي مثلا نعرض مسلسلا اسمه يوكتورز، حيث أتجول في المكاتب وأستعرض الغرف والشخصيات المختلفة داخل شركتنا. في النهاية أعطي المشاهدين فرصة اختيار وجهتنا التالية. إنها فكرة بسيطة، لكنني أطلب منهم ترك تعليق يطلعونني فيه على الخيار الذي يفضلونه. ينتج عن ذلك وحده آلاف التعليقات، في حين أن الفيديو العادي يحصد في العادة 100 تعليق. عندما تطرح سؤالا على الجمهور سيذهلك عدد الأشخاص الذين يجيبون عليه. من الشائع في مسلسل مان أت آرمز مثلا أو Epic Rap Battles of History التوجه للجمهور لاختيار موضوع الحلقة القادمة، لأن هدف منشئ المحتوى تلبية رغبات الجمهور، ومن مصلحتنا تقديم ما يطلبه المشاهدون. إذا أردت تكوين جمهور مخلص يستمتع بأعمالك، يجب أن تنشئ محتويات تعجبه. يكون التعاون في ألعاب الفيديو رائعاً إذا توافقت الشخصيات. إذا لم ينسجم شخصان معاً فلن تكون مشاهدة المحتوى مسلية. ثمة شخصيات معينة تتكيف مع أي شخص، وتستطيع اللعب مع أي كان والاستمتاع باللعبة. إذا لم تكن اللعبة ملائمة للشخصيتين أو إذا لم تتكيفا معاً فلا يمكن فرض التوافق. كثيراً ما ينصح فريقنا المبتدئين ببذل جهود أكبر والتركيز أكثر على الجودة، ما يساعدهم في جذب شخص ناجح على يوتيوب للتعاون في العمل معهم، إذ سيحصلوا على فيديو جاهز مجانا بعد أن ينجزوا هم العمل الشاق. لكنهم في المقابل سيستفيدون كثيرا حين يعرف الجمهور بوجودهم وبنوع المحتوى الذي ينشئونه. آمل أن يكون الفيديو مفيدا. لا تتردد في النقر لمعرفة المزيد ومشاهدة قناتي.